كوكو السلام عليكم كي دايرين لاباس عليكم نتمنى تكونوا على خير وبخير. لقيتوني يلاه ساليت الخدمات ديالي وباقا لنا واحد 40 دقيقه قبل من لي ماغازان يسدوا. دونك بغينا نمشيو نشوفوا واحد الماغازان اللي سميتو بغولي مارتينو كيبيع هادشي ديال لي زيليكتروميناجي. بغينا نمشيو نشوفوا واش نقدروا نلقاو شي ثلاجه اللي تناسبنا، الثلاجه اللي تجينا في هاد ليسباس اللي عندنا. المهم غنمشيو دغيا نديرو تنقيزه ونديكم معايا نشوفوا لا كانت شي حاجه. On a fait le tour et puis là, où est-ce qu'elle est? J'hésite entre deux réfrigérateurs. Donc il y a celui-ci, le LG, qui me plaît beaucoup. La grandeur elle est parfaite pour l'espace qu'on a. Il y a de belles étagères. هذا الكبر ديالو غيدخل ليا قد في الاسباس اللي عندي. دونك فيه هذا لي تيغوار. المهم هذا عجبني. وكاين واحد اخر باسكو كنشوفو على حسب الكبر كاينين وحدين عجبونا اكبر مي ميدخلوش لينا في ليسباس. وهذا كوتي كونجيلاسيون. اوكي دونك هاي الثلاجه كيفاش كتجي و en plus داير لها برومو و en plus avec Brunello Martino عندكم une possibilité de faire un financement. l'autre اللي عجبنا c'est un réfrigérateur Samsung. وحنا عندنا l'équipement ديالنا Samsung. l'autre modèle c'est celui-là. Donc celui-là il vient avec le distributeur en haut. L'intérieur en fait c'est la même capacité que le LG mais il y a les étagères qui sont comme ça, donc il y a ça qui prend la place bien sûr et ici aussi. Mais sinon la capacité elle est pareille, elle est similaire mais on a le distributeur en haut. Au niveau congélateur il se présente comme ceci, il ressemble un petit peu au LG aussi. Et celui-là il est à 2199 avec un financement sur 30 versements qui revient à 73 et 30. Mais la seule chose اللي ما عجبانيش هي هاد ليسباس اللي مضيعين هنا وهاد ليسباس اللي مضيعين هنا وحتى هاد لي زيتاجير اللي هكا سيباري. جو سي كون بو لي ديبلاسي مي جو سي با la capacité elle est correcte, elle est convenable. Donc là on hésite entre ces deux là. C'est sûr qu'on va en acheter un des deux. Donc dites-moi selon vous انا واحد غنختاروا هذا ديال سامسونج ولا غنختاروا ديال ال جي ولا سامسونج كيفاش داير. دونك حتى تقولوا لي في الكومونتير انا واحد selon vous غادي ناخذوا واش لو سامسونج ولا لو ال جي. دغيا دوزت معكم داكشي باسكو كانوا غادي يسدوا. المهم كوموندينا ثلاجه على حسب لي ميزور غتجينا قد على ليسباس اللي عندنا الفوق وخدينا حتى التلفازه. دونك لقينا التلفازه اللي كنا بغينا دونك حتى هي كومونديناها. نورمالمون غادي ليفريونا من هنا 3 ايام على حسب التلفازه. الثلاجه كاينه اون ديسپونيبيليتي والتلفازه نورمالمون غيدخلهم ستوك غدا. الوغ الا دخلهم ستوك غدا غيليفريونا من هنا 3 ايام. الا دخل ستوك بعد غدا غيليفريونا من هنا 4 ايام. المهم ملي غادي يجيو يديروا لنا لا ليفريزون راه غنوريكم الموديل اللي جانا. مي شوي ترو كونطونط فريمون شي كونطونط زعما على حسب ليسباس اللي عندي لقيت داكشي اللي كنت باغا. دونك on va dire au revoir. Bonjour. Donc on va dire adieu à notre vieux frigo qui nous a servi des années, une dizaine d'années. Merci beaucoup pour tes bons services. الاخر ها هو بيس ديتاج يلا كيدخل بشويه باسكو ما كيدخلش من الباب. عرض شويه من الباب. 1 2 3 et là voilà enfin ثلاجه جديده. Donc on a pris la LG et on l'a pris dans la couleur inox noir. Franchement la couleur elle est topissime, elle est top. Franchement j'aime beaucoup. نوريكم الداخل ديالها برونشيناها. Elle est immense vraiment. Les étagères ديالها la largeur et la profondeur كبار. Donc voilà فيها 3 étagères. فيها هنايا les tiroirs légumes et fruits. وفيها هنا هاد لو تيغوار فروماج شاركوتري فريمون عريضه. هادشي اللي كنت انا باغيه. هادوك كلهم اللي كنا كنشوفوا بو امبورط لو بري ميم سو كي سون ا 10000 دولار جو جور لي زيتاجير ديالهم كانوا رقاق. ما عرفتش ما كاينش العرض نهائيا. فرانشمون جو كومبرون با. انا فريمون جيتي شوكي في الثلاج اللي شفت جيتي شوكي. مي هادي فريمون سي parmi ceux qu'on a trouvé زعما par rapport à la superficie les plus grands. Donc on a les compartiments sur le côté qui sont assez larges comme vous pouvez voir. عراض vraiment عراض. كاينين donc هنا 3 وكاينين هنا 3. Et au niveau du congélateur, regardez, il est assez
profond, vraiment كبير. عندنا هنا دو كومبارتيمون اللي تا واعرين. عندنا هاد لو باني اللي هنايا راه فريمون ما عرفتش كيبان لكم في الكاميرا العرض ديالو، مي راه فريمون عراض. دونك هذا غيهز با مال دو شوز. فرانشمون جو سوي ترو كونتونت، عجبني. سيتي parmi les plus grands. Voilà, وحتى لا كولور عجباتني بزاف. Et voilà. Donc d'abord, je vais donner un petit coup de chiffon et on va pouvoir aller faire les achats. On va faire l'épicerie, comme ça je vais réorganiser mon réfrigérateur puisque l'autre ne fonctionnait pas. Donc les derniers jours, on a cessé de faire l'épicerie. On a juste utilisé ce qu'il y avait comme ça. On repart à neuf. Voilà. Donc voilà, je suis allée à Maxi et à Sami Fruits. Donc en général كنمشي ملي كنبغي نتغدى في سامي فروي كنمشي لي ميركودي. هي اللي كيكون فيها السلعه جديده باسكو كيكونوا سادين لو ماردي، وكناخذ جوست التقديه ديال 3 4 5 جور ماكسيموم باش كيبقاو فري. سينون دونك فوالا دزت الماكسي باسكو سا مبروني دوطر بيتيت شوز. ديجا كنا مشينا لكوسكو تقدينا داكشي اللي كناخذو من كوسكو. دونك غندير معكم دوره دغيا نوريكم شنو تقديت باش نرجع هادشي ونصيبو عشيوه. دونك خديت هاد لي ساشي ديال لينوي. خديت هنايا ان ساشي ديال الصفا، ما لقيتش عندهم داري، لقيت عندهم غير داليا وتا هي كتصدق مزيانه. خديت دو بواط ديال لازاين ديال غران اونتي ولازاين نورمال باسكو ما كيبغيوش ليا لازاين غران اونتي. انا كنبغي هادي هما كيبغيو البيضه العاديه. دونك سكو جو في كناخذهم بجوج وكنخلطها ما كيبان والو، ديك الساعه كياكلوها سون بروبليم. خديت هنايا واحد لو ساشي ديال لينوي. J'ai pris les coquilles géantes pour les farcir. On verra avec quelle farce. خديت الكسكس تا خديت داليا باسكو هذه اللي كانت. J'ai pris des penne باسكو راين كيبغي لي بيني. عزيز عليه هادو بالضبط هادو. خديت هاد لي دو ساك كيعجبوني، هاد لي بيتيت سيريز وكيعجبوني هادو ديال الباش فيهم ان غو سكري سور. كنهضر وكنساليفي en même temps. Donc j'ai pris les frites de poulet pour faire changement pour les enfants, les lunchs ديال home. خديت هنايا des rondelles de calmar, donc prêt à enfourner dans le ninja bien sûr. خديت l'ananas. Bon, j'ai pris هنايا les sauces pour les pâtes. هنايا un sachet ديال الكاروت. La laitue iceberg, fenouil, l'anis. Là j'ai pris quelques tomates, des raisins, des bananes, laitue romaine, des mortadella كيكونوا زوينين. هادو ما رايان كيبغيهم لي هوت دوغ ديال رايان. خديت دي افوكا، دي بروكولي، دي بوافرون، سيلري. هذا شنو دي بتي كونكومبر ليباني. فوالا خديت هاد لي بوافرون كانوا دايرين سامي فروي 99 سو لو ساشي، alors que normalement في ماكسي كناخذهم 4 $. دونك خديت دو ساشي بحال هكا، واحد غنمارينيه وواحد غادي نطيبو هكا مع البواسون في الفران كيجي زويونين. خديت هنايا دي بوار بوعيد، دي كيوي بيولوجيك باينين زوينين. خديت شويه النعناع. خديت ان ساشي د الحليب باسكو ديجا خديت من كوسكو والبارح وديجا مشاو جوج بحال هكا، باقي عندنا واحد. الدراري ماشي كيشربوا الماء، كيشربوا الحليب بلاصه الماء. خديت لي جو بور لي زونفون، غيتوريد ديال ريان كيبغي يشربوا ملي كيلعب الهوكي. جي بري اوسي هاد لي بوم دو تير كانوا هما دايرين لهم سبيسيال في ماكسي. دونك هادو هما دي غوفريت ايبيسي، كانوا حاطين هادو بور لو بيتي ديجوني، دي بتيت غالات دو بوم دو تير. وفينا ولا اخر كان خديت ثلاثه زعما. ها وخديت هادو مايا ستيل على غريك. خديت هاد المسمنات لي باراتا. دونك خديت لي اوريجينال كانوا دايرين لهم $2 شاكان. جوني بري 4 كينفعوا هادو مايا بوغ لا بتيت كولاسيون بعد المدرسه، نصايبوا ماكل الدراري ملي كنكونوا في الدار. J'ai pris des muffins donc aux carottes pour les enfants et j'ai pris canneberge et citron. انا كيعجبني هادو canneberge et citron, ce sont mes préférés. خديت هاد لي جو كوليد pour les enfants. Bah c'est pas mal ça. هادشي اللي خديت الحوت مي ديجا حطيته في الثلاجه دونك بلو تار جو في فو مونطري. خديت الرايا، خديت الميرلون، وخديت لا دوراد. دابا غادي نوجد لا لازاين هي الاولى غنحطها طيب باسكو خاصنا نخرجوا من بعد نمشيو للماتش ديال رايان. دونك حطيت هنايا الماء باش يتغلى. فوالا دونك كنحطها بحال هكا، ما كنهرسهاش، غير كندفعها شويه هكا ونورمالمون راه كتسد ليا. دونك غنستعمل لو كوفيرك ا بريسيون.
Voilà, donc vous voyez qu'elle tient. On est là 6 minutes, je pense. C'est ce que la dernière fois. 6 minutes. Et c'est parti. En attendant, on va nous jeter les ingrédients de la sauce. Donc, la tomate, le poivron. Normalement, on va faire le gras ou champignons, mais on va les mettre parce que sinon, Ryan ما كيبغيش ياكلهم. Mais j'ai pas le temps maintenant de faire ça, donc غادي ندير غير la base de la base. وهنا عندي جوج دروس ديال الثومه هما الاولين كنت بديت بهم هما لتحت باسكو مابقاتش ليا. مي غادي ندير بوغ لي زيبيس غنزيد البودر ديال الثومه، الملحه، البزار، البيرسيل، كندير لوريغانو دونك لوريغون، البازيليك، الفلفله حمراء. دابا لي بات ديالي راهم وجدوا غنحلهم. فوالا لا لازاين ها هي وجدات. دونك غنصفيها دابا. لي بات درتهم في الماء بحال هكايا حتى نرجع عاد نستعملهم هكا ما غاديش يتلصقوا ليا. تقدروا دهنوهم بالزيت لا بغيتو، غير هي ملي كديروا فيهم الزيت لاصوص ما كتشدش فيهم مزيان من بعد. داكشي علاش انا كنفضل نخليهم ديما هكا غير في الماء، لا ما كنتش غنستعمل لهم ديك الساعه. غنبدا نتكلف دابا يا لاصوص طوماط. فوالا لاصوص ديالي وجدات. دونك جي في صوتي لي زونيون مع الثومه، من بعد زدت عليها المطيشه، من بعد زدت عليها الفلفله. ابخي سا جي اجوتي لا فيون داشي، درت لي زيبيس، البزار، الملحه، الفلفله الحمراء، بازيليك، لوريغانو، ان بو دو بودر داي، بيرسيل، هادشي اللي كاين. ومن بعد درت لاصوص طوماط. فوالا دونك دابا وجدات. و دابا غنمشيو للماتش ديال رايان وحتى نرجع عاد غندير لاسامبلاج. دونك او موان ليسونسيال لي بري، من بعد ملي غندير لاسامبلاج 20 مينوت 30 مينوت كلشي غيكون وجد. Let's go, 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 go! Allez! Oh my God! دونك يلا دخلنا من الماتش ديال رايان، لعبوا ماتش زوين وربحوهم، ربحوا الماتش ديالهم وربحوا بفرق كبير اون بلوس. اون بلوس دو سا رايان عطاوه لو تيتر ديال الكابيتان. دونك من هنا 2 سيمانات تقريبا غيعطيوه ديك لو سي ديالو اللي خاصني نخيط ليه في التريكو ديالو. دونك عطاوه هو الكابيتان ديال ليكيب. دونك فوالا المهم لقيتوني غادي ناسامبلي لا لازاين، غنحطها في الفران طيب هي الاولى. اون ميم طون غادي نغسل الحوت اللي خديت، غنغسلو وغادي نمارينيه باسكو خديتو فري وما غاديش نديرو اليوم، غنديرو غدا. وباش يبقى ليا فريمون مزيان غادي ندير ليه لا ماريناد ديالو، غنحطو في توبروير وغنخليه حتى الغدا. ملي غادي نبغي نطيبو غيكون ديجا ماريني، ديك الساعه نديرو اما في الفران اما نقليه اما نديرو في النينجا. ومن بعد راني بديت كنستف داكشي اللي خديت. المهم قبل ما نخرج حط داكشي كله اللي خاصو يمشي للثلاجه حطيته، غير حطيته ما ستفهمش، غير حطيتهم. غادي نخرج كلشي من بعد وغادي نستف كلشي، نقاد كلشي ونوريكم كيفاش جات الثلاجه وكيفاش استفت داكشي ديالي. دونك المهم فوالا لا لازاين ديالنا الي اسامبلي. كندير شويه ديال لاصوص في لو بو هو الاولاني، كنحط 3 لونغيت، كندير لاصوص ديالي، بعد كندير شويه الفرماج، كنعاود ندير لا لازاين، كندير لاصوص فرماج، كندير 3 زيتاج كمسا. وفي الاخر دابا درت الفرماج غابي ودرت فوق منه الفرماج بروفولون. دي فوا كندير فرماج كوتيج، دي فوا كندير فرماج ريكوتا، ودي فوا كندير لا كريم سور كيجيو غزالين في لا لازاين. دونك لا جو في لونفورني بور ابوبري 10 15 مينوت انفيرون. بما لا لازاين طيب انا وجدت لا ماريناد ديال الحوت. دونك درت فيها الزيت، الحامض، الفلفله الحمراء، الكمون، البزار، الملحه وشويه المعدنوس. دونك دابا غادي نماريني الحوت ديالي.
بالنسبه للحوت خديت الميرنا الرايه وخديت لا دوراد. دونك ما غاديش نطيبهم اليوم، غادي غير نمارينيهم. دونك دابا غنعمرهم غنغطيهم بهاد لا ماريناد وغادي نغطي عليهم مزيان، وعاد ان شاء الله غدا عاد غادي نستعملهم لحقاش دابا هما فخي، ما بغيتش نكونجليهم لحقاش غادي نديرهم غدا وباش يبقاو لي مزيانين غادي ندير فيهم الماريناد غيشربوا مزيان هاد الماريناد هادي، وغدا ملي غنبغي نطيبهم غادي يجيو غزالين وبنان بنان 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 ما نقولش لكم. Et voilà, notre lasagne est prête. Elle est بنينة. Bon, nous on va le manger. المهم تشينا اللازاني جات غزاله جات بنينه. الحوت راه حطيته في الثلاجه الاخرى اللي تما، وهنا ستفت كل شيء. دونك جي فيت سا un petit peu vite quand même parce qu'il est quand même tard, je suis un petit peu fatiguée. النهار كان quand même طويل. المهم ستفت داكشي لو بلوس بوسيبل، مي فرانشمون جو سوي ترو كونطونط. كنتو كتقلبوا على الثلاجه اللي تكون فيها الاتساع زعما ديالها لداخل كونفنابل، جو فو كونساي هادي. دونك جو فو كونساي هادي لا ال جي، خديتها كما قلت لكم عند برولي مارتينو، وفريمون ديري لها لو ميور بري. خدينا هادي اينوكس نوار، جو سي با واش كيبان لكم بانه راه نوار، مي راه هذا اينوكس نوار، وهذا ملي كتاخذوا لينوكس نوار كتخلصوا بيتيت ديفيرونس. كتزيد واقيلا $150 اكثر من لينوكس العادي الكري. مي جو سي با واش كيبان لكم اينوكس نوار ولا لا، بلاتي ندور الكاميرا ونوريكم. المهم تقدروا تشوفوا بعدا برولي مارتينو كما قلت لكم اون بليس كيديروا الفينانسمون على 30 فيرسمون 30 فيرسمون ولا 30 mois. Ça revient à la même chose. Donc ça peut être très très intéressant مع لاكوردي، كيديروها مع لاكوردي. عندي هاد الحيط هذا هنا، شفتوا هاد العود وكانت خاصها تجيني مع هاد، شفتوا هادي راه دخلات قد شوف من هاد الجهه، شفتوا راه داخله قد زعما جاتني سور ميزور. داكشي علاش كان خاصني الثلاجه اللي تدخل ليا في هاد الاتساع اللي عندي، مي اون ميم طون تكون اتساع. Donc voilà, je suis contente, vraiment, je suis contente de mon achat. Donc نحل لكم البيبان وتفضلوا معايا في الداخل ديال الثلاجه ديالي. اي فوالا ستفت كلشي في الثلاجه، كل حاجه حطيتها في بلاصتها. دونك غنوريكم كيفاش نظمت هادشي كله. هنايا حطيت لي جو ديال لي زونفون اللي كوم بوفي الفوار. دونك جي يوتيليزي هاد لي كومبارتيمون، هاد لي رونجمون اللي كنت خديت من دولاراما. فرانشمون اي سون سوبر براتيك وكيهزو كمان بزاف. وشوفوا الثلاجه كيفاش واسعه، شوفوا توت لي سباس اللي كيبقى ليا واخا هادو هما كبار. هنا حطيت لهم العصير ديالهم. بون عندهم هنايا هاد لو جو، عندهم هنايا هذا الي بلو بتي كيهز ليكيفالون ديال 3 جو في العرض ديالو. واللون درت ليهم لي يوغ وهو حطيته في لو غران كونتنون. هنايا درت لي يوغور. دونك هنا هاز ليا 4 كومبارتيمون، عندي 3 كبار وعندي واحد موين بحال هكا. دونك هنا عندي لي طوماط اللي حطيتهم في هاد لو كونتنون. هاد لي كونتنون خديتهم من كوسكو وفريمون زوينين. كنت خديت غير اون سول بواط، مي غادي نرجع ناخذ منها على الاقل بواط اخرى نزيدها، سينون 2 بواطات باسكو فرانشمون سي سوبر براتيك كينفعوا. عندي هنا دي بوافرون، ديك ميني بوافرون حطيتهم هنا، غسلتهم ونقيتهم وحطيتهم هنايا، نشفتهم عاد حطيتهم. هنا اللور عندي لي زيبينار اللي كنت حطيت بابي سويتو باش يابسوربي داك لوميديتي ديالو. هنايا عندي الفجل اللي كنت نقيت قطعته واجد باش نقدر نلوحو في لا سالاد. حطيت ليه هنايا البابي اسويتو باش يابسوربي كاع لوميديتي. دونك واجد نقي اي بري مونجي. هي لا ميور فاصون دو كونسيرفي لي غادي الفجل هي تخليوه هكا كيما ملي كتشريو، خليوه بالطراب ديالو وحطوه في زيبلوك ولا اون بواط وحطوا عليه هكايا ان بابي سويتو. هي لا الطريقه زعما المخيره باش طولوا لا كونسيرفاسيون ديالو. انا فضلت نقيه ونقطعو باش يجيني ساهل نحطو في لا سالاد، وفي 2-3 جور راه غادي يتكال. وميم هكا بعد المرات كنحلو كناخذ هكا كلكو زون بور غرينيوتي. دونك هكا كيجيني بلو فاسيل. الا خليتو هكا كينا كنعكز عليه وصافي ما كان حتى كيبقى حتى كيخسر. دونك هكا كيجيني اسهل. هنا حطيت لي بيبي كاروت درتهم في هاد التابوروير ودايراهم في الماء باش يبقاو مزيانين. هنا عندي لا ليتشو اللي نقيت غسلتها وقطعتها وحطيتها، كتجيني ساهله. ملي نبغي اون سالاد غير كنحل بواطه كنستف داكشي كيجيني بلو فاسيل. و سا مونكوراج اوسي باش في بلاصه ما ناخذ باغ اكزومبل جاني الجوع، في بلاصه ما ناخذ نيمبورط كوا كتجيني ساهله نجبد لي بواط ديالي وناخذ هكا لي زانغريديون نصايب اون سالاد، نكومبوزي اون سالاد زعما. هنا عندي دي كونكومبر لي مارينيت
دونك قطعتهم ديفيرونت غروندور، كاينين وحدين قطعتهم طوال، كاينين وحدين قطعتهم اون رونديل، ودرت لهم واحد لا ماريناد اللي فريمون عجباتني، جاتني واعره. دونك درت 2 طاس ديال الماء في 1 طاس ديال فينيغر دو ري، درت فيه 1 بيتيت كويير ديال سكر بران، 1 بيتيت كويير ديال الملحه، ودرت فيه دي فنوي د لانيس ان فيت، درت فيه دي غران دانيس. وعرفتي كي جا غزال وسا سكونسيرف سوبر بيان، يقدر يبقى لكم على الاقل. المهم انايا في 4 ايام ديجا كنت كليتها كلها انا والدراري، عجبنا بزاف. مي كيبقى كروكون فريمون، كيبقى لو غو ديالو كروكون وزوين. هنا خديت كلكو بوافرون اللي بحال هادو ودرتهم في درت لهم اون ماريناد. اشنو درت هنايا؟ درت زيت العود والثومه البزار والملحه البازيليك لو طان لوريغانو. وشنو درت اخر؟ شكون اللي عقل؟ جو هادشي اللي درت. مي فوالا هكايا يجينا ديفيرون غو. هنايا عندي العنب اللي غسلت نقيت وحطيته في الطابورير كما قلت لكم باش يجيني ساهل في الماكله. هنا عندنا لي فريسا همايا اللي نقي غير غسلتهم، خليت ليهم الواق ديالهم خليتهم فيه ودرتهم في بابيو ابسوربون باش يشرب لي ديك لوميديتي. encore une fois كيجيو هكايا ساهلين الا بغيت ناكلهم. هنا عندي هاد لو بلاطو تورنون اللي حطيت فيه كيلكو صوص فوالا اللي كنستعمل لو بلو ريغوليرمون. سينون هنا ما حطيتش كلشي، حطيت داكشي اللي كنستعملو ريغوليرمون ولا لو بلو سوفون. وفي الثلاجه الاخرى حطيت با مال دو شوز، القراعي ديال لي صوص، الماء، لي بواسون غازوز، داكشي كلشي حطيتو الجهه الاخرى. لقيت هذا لقيته في دولاراما، بلاتي نجبد لكم هادي. هاد لو رونجمون ديال لي زو لقيتو في دولاراما ب 3 دولار، ولكن لقيت غير واحد. فريمون سي لا بروميير فوا اللي كيبانوا لي انا في دولاراما. دونك كان غير واحد، ما كنتش غناخذو حتى الاخر قلت يلاه ناخذو باسكو كيهز غير 12 وانا كناخذ لي باكي ديال كوسكو كيكون فيهم 30 واقيلا. دونك سا مبروندري او موان على الاقل واحد جوج اخرين، زعما خاصني 3 اون تو. دونك جو لي بري او فينال حتى نعاود نرجع ونشوف لا بانوليا. مي سينون فوالا 3 دولار في دولاراما باسكو ايور سي بوكو بلو شير، وهكا كيتسد وكيتحل بحال هكا. سينون كنت خديت هاد الكومبارتيمون من دولاراما، وهذا كيهز ليا لي 30 اوف. دونك داكشي علاش جي ايزيتي ا بروندر سا، قلت هذا عندي غير ان سول رونجمون هز ليا كلشي. مي بون هذا سي سور كو سي بوكو بلو جولي، كل بيضه في بلاصتها ما يتهرسوش، فهمتي. مي بون دونك اون اتوندون لو ريست حطيته هنايا. حطيت هنايا هاد لي فروماج اون طرونش ديال ساندويشات، وعندي هنا الفروماج فيلادلفيا. هنايا عندي الملوخيه وحطيتها هنا في بابي ابسوربون باش تحيد لي لوميديتي. هنا عندي النعناع حتى نبدل ليه بواطه اخرى. هنا حطيت الخبز، واللور حاطه كيلكو ساشي ديال الحليب. الشيء الاخر حاطه في الثلاجه الاخرى. دونك هنا كنحط 3 4 ماكسيموم باش كندوزو. عندي هنا لي فروي، هنا quelques légumes donc des poivrons, des concombres, البروكولي، الماتيشا. البروكولي ديجا غسلته وغلفته هكا بهذا لو ساشي pour le préserver حتى نقطعو حتى هوايا. وهنا عندي ديال توسكي شاركوتري اي فروماج. دونك عندنا هذا البروفولون هو اللي كنت درت في لا لازان كيجي غزال. هذا افاريتي كيتكال هكا كنا زوين. هذا الفرomage رابي، الفرomage كيري، لو بورسان. عندنا هنا لو فرomage لو بيرجورون. هذا لو بور سالو غزال، هذا زوين. لاباط ديالو فيرم، راه ما حبسناهاش تقدر تاكلها كلها في دقه واحده. هنا عندنا فرomage سويس. هنا عندي كلكو مورتاديلا، لي هوت دوغ ديال ريان. هذا داك هذا مره كيبغيوه، ماشي ديما غير مره. عندي هنايا لا دانت فوالا. كتسمعوا الصداع باسكو اشرف جالس يصاب لي مارش ديال الدروج. كنت غنقول لكم كيصاب لي مارش، كيصاب لي الدروج. وهاد لي بيشي ديال الدجاج اللي خديت من ايكيا، درت فيهم الحليب ودرت فيهم العصير ديال المونغ، تقدروا تستعملوه حتى الماء. وهنا في الكونجيلاتور حطيت داكشي اللي كنستعملوه فريكامون. هنايا بسكي بيغل، دي بسكوي وداكشي ديال الفطور الدراري، البانان، الكرواسون. فوالا دونك هادو اللي كاين بور لا سيمين زعما. وهنا عندي دي فريت، دونك درت دي بورسيون د فريت هنايا في دي زيبلو بور كو سا فاسيل. عندي هنا لا بيتزا، عندي هنا المسمنات.
المهم ندير دغيا مع الصداع. دونك في هاد الجهه حطيت الكروفيت، حطيت لي كروكيت دو بولي، حطيت لي كالمار فري، حطيت كاع داكشي اللي كنستعملو في السيمانه اللي الدراري خاصهم في اللانش ديالهم اللي خاصو يطيب دغيا في النينجا. دونك المهم فيلميت لكم لقطات الاخرى دغيا لحقاش كانت الصداع ديال الصابلوز. ديزولي بور لو بروي باسكو اشرف كيصابلي في لي مارش في الدروج، بغا يصابليهم دغيا قبل ما يكون تخوطا على الناس وداكشي باش ما يكونش صداع بزاف. دونك خليته كيصابلي، مشيت جمعت شويه الدنيا. دونك يلا سالا صايب لي نيت قهوه، يلا كنرتاحوا شي شويه. نهار كان كوميم كان شارجي كوميم. نتمنى هذا البارطاج يكون عجبكم. بيان سور نقول لكم شكرا على لا بريزونس ديالكم، شكرا على الدعم ديالكم، شكرا على لي كومونتير زوينين ديالكم. ça me fait vraiment toujours plaisir de vous lire donc merci beaucoup. وفوالا نخليكم على خير. نتمنى هذا الفيديو تكون عجباتكم. انا نسالي القهوه ديالي ونمشي نضربها واحد التدويشه ونمشي نرتاح ليا نشوفوا شي سيري نتفليكس نساليو بها لا سواري. نتمنى الفيديو تكون عجباتكم. ما تنساوش تلايكيو، ابونيو، بارطاجيو مع لي زامي ديالكم، بارطاجيو مع لي فامي ديالكم. خليتكم على خير. ميرسي دافوار ايتي لا كوم توجور. prenez bien soin de vous et à très bientôt. بلاتي نحط القهوه. باي.